سلام، مرحبا بكم في لاغوسيت تاع اليوم حندير لكم واحد لاغوسيت علامه ديجا راني ناكل تاع بيتزا تري بون تري ليجير وماشي هذيك ثقيله ولا نو تقدروا تاكلوا 3 4 بلا ما تفيقوا. تبعوني. نبدا ندير تاعي لا ليفور ندير لا ليفور بولونجير نقسم غرفه كبيره خميره الخبز. بسم نزيد لا ميم كونتيتي تاع الخميره سكر، ندير لها 2 مغارف كبار تاع حليب، الوغ الماء ندير قيس كاس تاع لاتاي، عندي كيسان تاع لاتاي هادوما الكبار. بسم الله. بالنسبه للمغرفه اللي كيلت بها السكر والخميره نجي ندير 3 مغارف كبار تاع الماكله تاع زيت، وحده زوج شويه ملح، بنفس الكاس اللي كيلت به الماء ندير به لا فارين وكاس تاع، انا عندي هنا كاس تاع الزيت، هذوك اللي يجوا كبار ماشي كاس صغير بزاف وماشي كاس تاع الماء. بسم الله. ندير الكاس الاول نخلطو، نزيد لو دوزيام بار، كيف نخلطو، نزيد الكاس الثالث. هي لا فارين تجيكم ديروا لا كونتيتي غير قسمه الماء ولا العجينه تاعكم. دونك قادره تكون عندكم اون فارين اللي تمص بالخف الماء والزيت باسكي ليكيد، وكاين دي فارين ما قعدي غير تزيدي. دونك لي كونتيتي قادرين نتوما يجوكم بلوس ولا موان عليا. دونك اون غرو فهمتوا الطريقه تاع واش نديرو في لا فارس في لا بات تاعنا. ابري بور لي كونتيتي سا ديبون فريمون دي فارين، سا ديبون فريمون تاني الحليب. دونك ماشي تقولي انا جاتني 4 ولا نو، سا بو انت تجيك 4 كيسان تجيني 3، سا بو انت تجيك 2. دونك سا ديبون اوسي دي كونتيتي لي المغرفات تاعكم اي تو. الوغ بعد ما زدت لا فارين حتى درت اون بول هكا لميتها، المعجنه تاعكم تكون طريه العجينه. فوايي كومون لي مايش تلصق، مايش كاع تلصق لي ها مي طريه. فوايي سكو جو دير، ديروا لها لا فارين ماشي تيبسوها، تكون نزلها طريه. ها شوفوها طريه مي ما تلصقش بزاف. ها بخي نحطها دون ان ساك يكون ساك اليمونتير، ولا تغلفوها في البابي فيلم، نغلقوا عليها ونغطوها ونخلوها تخمر pendant 1 heure 30 minutes. ça dépend دوكا لا شالور تاعكم تاع الحراره تاع الكوزينه. عدنا ولينا لاباط تاعنا بعد ما خمرت مليح et hop donc on voit bien que خمرت. on va la dégazer. alors dans une poêle درت شويه زيت سكفشت حبيبه كبيره توم، نزيد لا طوماط تاعي، انا هنا درت لا طوماط بخات.
Entre temps, j'ai préparé la garniture تاعي. Alors عندي des échalotes قطعتهم هكا طوال. عندي هنايا لا طوماط سوريز طوماطيش صغيره، وهنايا دي échalotes سينو تقدروا ديروه بصل نورمال تقطعوه غونديل. فوالا دوكا نبدا نحط لي échalotes تاوعي في لا طوماط. Plutôt les asperges. alors غير بدات تغلي، بدات تدير في لي بول هكا شويه، ندير لها وريقه رند، شويه فلفل كحل، شويه ملح، شويه تاني زعتر، شويه بابريكا حار تقدروا تستغناو عليه. pour enlever هذيك لاسيديتي ندير مغرفه صغيره كما تشوفوا عندي هنايا ان كار تاع مغرفه تاع القهوه، دونك مغرفه فريمون صغيره تاع السكر. نحركو بيان، نخليها شويه طيب ومن بعد نحيها على النار. الوغ حللت تاعي العجينه، ديغازيتها وحللتها فوق بابي كويسون هكا باش ما تلصقليش. تقدروا نتوما تاني تحطوها سور ديريكتومون سور لو بلاطو، ديروا له شويه زيت شويه فرينه، وفوالا كيفاش السمك تاعها اللي درتو، يعني ماشي بزاف خشينه وماشي بزاف رقيقه. حطيتها في لو بلاطو تاعي ديريكتومون هكايا، العجينه كيما كتشوفوا طريه، وقعدت لي في لو مول هذا اللي درتو انايا، قعدت لي اون بوتيت كونتيتي تاع العجينه. دونك هذه تجيكم قيس وحده هكا موين، ولا سينو تجيكم قيس وحده موين وشويه، ولا قيس وحده كبيره. نبدا دوكا ندير لاصوص طوماط تاعي كاع من الفوق. نسيي با تكتروا بزاف لاصوص طوماط باسكو سا سار ريان، تجيكم تتحرحر هكاك بلا صوص وما تجيش بزاف بنينه كي تكون فيها بزاف لاصوص طوماط. هاد لا بيتزا تجي هكا ما تجيش فيها بزاف لاصوص طوماط. اون اسي ديباربيي هادوما لي اسبرج باش ما يجوش كاع في كوانه وحده. الوغ بعد ما درت لا طوماط تاعي لاصوص طوماط ديالي، نبدا نحط لي بيتيت طوماط سوريز طوماطش. تقدروا تاني vous la remplacer بلي رونديل دو طوماط، سينو نديرو هكا برك. نزيد ندير لي زيشالوط تاوعي، نسي نفتحهم. ابخي زدت انا قطعت فلفل، تحبوا تزيدوا ديروا فلفل حلو واش تحب. اي فوالا دوكا جو في لونفورني، نحطها ندير لها قبل ما جو في لونفورني ندير ان فيلي دويل دوليف، قطعه زيت من الفوق كاع هكايا. بسم الله. Alors دوكا je vais l'enfourner في le four pendant واحد 10 minutes باسكو لو فور تاعنا لازم يكون ديجا سخون. حطيته يسخن sur 180 دوغري ونعسها. دوكا سا ديبون لي فور. انايا تاعي يقعد pendant juste 10 minutes. نحطها هكايا ونعاود نولي ميم با 10 minutes. خرجت تاعي لا بيتزا. شوفوا هي طابت normalement pratiquement طابت. alors انا dans ce moment là وين حنزيد لو فرomage. دونك essayez ما تحطوش الفرماج ديريكتومون، خلوها طيب باش الفرماج يجيكم دايب برك ما يجيش طايب الفرماج. vous voyez
درت لها انا الفرomage. تقدروا نتوما تاني ديروا لها طون، ديروا لها بولي، فيونداشي، مرقاز، كيما تحبوا. de toute façon le principe est le même. دوكا نعاود نرجعها في الفور باش يذوب الفرماج جوست كالكو مين جوست 2 ou 3 minutes لو طون باك يذوب الفرماج ونخرجها. الوغ بعد ما داب لو فرomage تاعي خرجت لا بيتزا تاعي. ريغاردي كيفاش جات. نقسمها. نقولكم بالصحة، نتلاقاو في فيديو جديدة.